كما قادر double ال capital ديالك في سيمانه ولا في 3 ايام، قادر تخسرو في يومين ولا 3 ايام. فقربنا اكثر، كيفاش كتاخذ الصفقات ديالك؟ شنو هما نوع les instruments او les marchés اللي كتركز عليهم؟ ربما نقدر نقول انه ال marché يعيد نفسه، يعني كيتكرر des mouvements، كيتكرر طرف ال market makers، بزاف ديال الحوايج، donc كنخدموا ب l'expérience. بعض المرات كدير scalping وبعض المرات كتكون في swing trading. Voilà، كتبان لي des opportunités، كندخل même pas شي جوج صفقات ولا ثلاثه، صافي كنكلوزي ال PC ديالي. عاوتاني في العشية كنمشي la salle الا مشيت نشرب شي قهوة مع الدراري صحابي. فين ما كانت الفرصه، ولكن راه دائما غير في الذهب، زعما ما كتشوفش شي instrument واحد اخر؟ انت كتفتح buy في compte واحد اخر و sell في compte واحد اخر، بهدف انك تستافد من داك البونوس، انك داك البونوس تخرجوا على ارض الواقع. فغيبغيو يفهموا اكثر كيفاش هاد l'expérience، زعما شنو كتقصد بها تحديدا؟ داكشي اللي بنيتو في واحد ال période ديال 3 شهور ولا 4 شهور مشى même pas ساعه. مشاهدينا، مرحبا بكم في حلقة واحدة اخرى من حلقات Ultima Talks، اللي دائما كنستضيفوا معنا traders اللي معروفين في المغرب. ومعايا اليوم trader اللي جانا من مدينة فاس، ايمن Trader. مرحبا بك. الله يحفظك اختي فدوى، شكرا على l'invitation، شكرا الطاقم التقني، شكرا بزاف، فرصة سعيدة باش نكون معكم هنايا. اهلا وسهلا، مرحبا بك. احنا عارفين ان هذا البودكاست هو اول تجربه لك، يعني انك تخرج ودير او تصور بودكاست. اييه voilà اختي فدوى، هادشي اللي كاين. الامور غادي تمشي ان شاء الله مزيان، فبغيناك تكون مرتاح، ويعني هو دردشة فقط باش نتعرفوا عليك كيف كنقول دائما المشاهدين، ونتعرفوا على التجربة ديالك في ال trading. ونبداو من البدايات ديالك ايمن، وكيفاش حتى لقيتي راسك في مجال ديال التداول؟ اولا اختي فدوى، نقدم لهم راسي، انا ايمن، étudiant في l'université. Alors بديت بداية ديالي صراحة كانت صعيبه، كنت بادي ما فاهم والو، كنت كنگامبلي بهاد المصطلحات، كندخل ال marché كياخذ ليا فلوسي. لقيت صعوبات في الاول صراحه، بزاف ديال les difficiles لقيتهم، ما لقيت لهمش الحل، عييت نقلب. OK، دخلت المجال ديال ال trading عن طريق العائلة ديالي. واحد الخال ديالي لقيته voilà كيفتح، كنشوف داك الشموع ما فاهم والو، صافي OK. انا في الاول كنحشم نسول، كنحشم زعما نطلب يد المساعدة مشي واحد يعلمني شي حاجه. مشيت كنقلب، كنحط فلوس كتمشي لي، كندخل شركة تمويل، كلشي كيمشي ليا. OK، donc étape par étape بقيت كناخذ les formations، كنتعلم شوية من هنا شوية من هنا. Après الحمد لله ولينا شويه. ولفتي وتعلمتي، كيف كنقولوا، من الخسارة تعلمتي. اولى خطوات ديالك في التداول. خديت expérience قواتنا الحمد لله شويه. Donc الا فهمت من هضرتك ان الخال ديالك هو اللي عطاك الفكرة على مجال ديال التداول او لا قدمك المجال التداول. هو الصراحة هو بحال السبب ديالي باش الدخول لهذا المجال، ولكن ماشي هو اللي علمك. لا، هو صراحة خلاني كما كيقول ما عطاني سمكة ما علمني كيفاش نصيد، خلاني من ودابا شحال وانت في التداول؟ صراحة انا ازيد من 3 سنين. ودابا من بعد 3 سنين ديال التجربة ديالك في التداول، والخال، انت والخال ديالك كتجلسوا دابا كتريديو ensemble. صراحة هذه هي الحاجة زوينه. دابا في هذا الوقت هذا كنجلسوا انا والخال ديالي، كنشاركوا بزاف ديال المعلومات على ال trading، الحمد لله. واش كتتعاملوا بنفس la stratégie ولا كل واحد و طريقته؟ لا، هو الصراحة كل واحد وطريقته. صراحة هو كيخدم des stratégies مختلفين، انا صراحة pour le moment كنخدم ب l'expérience ديالي. هاد les stratégies مثلا كاينين ال ICT كيما كتعرفي، كاينين بزاف ديال les écoles، انا كنخدم ب l'expérience، داكشي اللي دوز عليه ال marché كنحاول ن appliquer باش ن éviter الخساره. واخا، قربنا اكثر، وحنا كنهضروا دائما على كل trader، يعني حبذا لو يكون عنده une routine، وكنامن ان un bon trader هو un trader اللي عنده une routine اللي كي يمشي عليها سواء كان motivé او ماشي motivé. فشنو هي la routine ديال ايمن؟ Voilà اختي فدوى، انايا ك étudiant كيما قلت لك، كنفيق في الصباح كنمشي la fac. ال période ديال الصباح كنكون ديما désactivé في la fac، voilà ما يمكنش نسمح في القراية. Après مور 12 كنمشي للكافي، كنحل ال PC، ال chart، voilà كتبان ليا des opportunités، كندخل même pas شي جوج صفقات ولا ثلاثه، صافي كنكلوزي ال PC ديالي. عاوتاني في العشية كنمشي la salle الا مشيت نشرب شي قهوة مع الدراري صحابي، صافي هذا هو الروتين. رائع ايمن. وحنا دائما كنهضروا على la routine، واش كتامن aussi بال consistency، يعني الاستمراريه؟ Voilà، ال consistency واحد الحاجة اللي هي très importante، فهمتي؟ ما يمكنناش حنا les traders نستغناو عليها. انا كندوي، I'm talking about myself، زعما ما يمكنليش نستغنى عليها. الاستمرارية كتعلمك بزاف د الحوايج. For example، انا كانت وقعت لي واحد المره، كنت بغيت الربح السريع وبغيت ندخل مثلا ب lot size كبير. Après كنت marginé في même pas واحد الساعه. داكشي اللي بنيتو في واحد ال période ديال 3 شهور ولا 4 شهور مشى لي même pas ساعه. Voilà، تما بديت كن analyser شنو كنت كندير، بلي انه شوية بشوية راه خاصني نكبر ال capital ديالي. Voilà، ما كيكونش بحال اللي كنقولوا حنا ال overnight success. Voilà، يعني ما بين ليلة وضحاها تقدر تولي دير الثروه. شنو عرفتي على راسك من خلال ال trading؟ يعني كيف قلتي لي عاد دابا بانه كنتي باغي الربح السريع، يعني الخطا واش نقدروا نقولوا بانه بحكم صغر السن ديالك او لا شي اسباب اخرى اللي خلاتك انك توقع في هذا الفخ ديال الربح السريع؟ صراحة أسباب عدة وراء هاد الغلط هذا. منهم كنشوف ناس في ديري الانستغرام دايرين فلوس، الطوموبيلات، فهمتي؟ كيجيوك افكار يعني ديال انه الثراء الفاحش. الثراء الفاحش. Voilà، خاصك ت appliquer ال maximum possible باش توصل داكشي as soon as possible. وصافي، après بديت كن appliquer داكشي، تما فين ودابا من خلال هاد التجربة ديالك اللي قلتي اللي وصلتك انك تمرجنتي، يعني من بعد واحد 3 شهور ديال الخدمه، في الاخر لقيتي راسك بغيتي تربح دغيا، لقيتي راسك خسرتي كلشي دغيا في ظرف ساعه. فشنو هي نصيحتك اللي بالنسبة لك تمنيتي لو شي واحد نصحها لك في ذاك الوقت؟ ال risk management. ال risk management كيلعب واحد 70% من ال trading. راه ال risk management هو كلشي. مثلا ال trader اللي مثلا عنده مثلا 1000 دولار وي risquer بواحد lot في صفقة واحده، راه 100 pips في الدب مثلا تقدر تمشي له كامل. ولكن for example مثلا الا دار 0.05 ولا، راه كاين plusieurs chances باش انه يزيد يكبر ال capital ولا يتفادى الخسائر. واخا، وحنا كنهضروا دائما على la routine وكنحاولوا نفهموا منك التجربة ديالك من خلال التداول، فقربنا اكثر، كيفاش كتاخذ الصفقات ديالك؟ شنو هما نوع les instruments او les marchés اللي كتركز عليهم؟ قربنا شوية اكثر. Voilà اختي فدوى، انا م focusé على ال marché ديال الدب، sauf الدب، كن trader غير في l'XAUUSD. Donc كنحاول ناخذ ما نفوتش واحد جوج صفقات، ثلاثة صفقات في النهار، يعني يكونوا qualité مزيان. كما قلت لك اختي فدوى، انه انا كاينين بزاف د الناس كيخدموا ب les écoles. Voilà، كتعرفي ديك شي طالع شي هابط، les trend lines، بزاف د الحوايج. انا كما قلت لك كنخدم ب l'expérience. كاين اللي صراحة يجي غريب يقول لك هذا ما خدامش لا ب des écoles لا والو. انا كنخدم ب l'expérience، داكشي اللي دوزت في السوق وخسرت وخسرت وخسرت. ربما نقدر نقول انه ال marché يعيد نفسه، يعني كيتكرر، des mouvements كيتكرر من طرف ال market makers، بزاف ديال الحوايج. Donc كنخدموا ب l'expérience، والحمد لله ما وصلناش زعما شي مستوى واو، ولكن الحمد لله دابا في هذا ال moment هذا كنتفاداو الخسارة والامور يعني كتعتبر راسك انك حاليا غير بهاد l'expérience او انك ما معتمدش على واحد la stratégie بالتحديد؟ هاد l'expérience بحد ذاتها استراتيجي اختي فدو. L'expérience راه كيما كنقول l'expérience qui parle، يعني l'expérience تقدر تكون مزيانه على بزاف ديال الحوايج اللي تعتمدوهم. انا غير كنحاول نفهم منك اكثر، لان كنعرف ان كل واحد و la stratégie ديالو. ففاش تقول l'expérience، ويمكن بزاف ديال الناس اللي كيسمعونا او لا كيشوفوا الحلقة ديالنا اليوم، فغيبغيو يفهموا اكثر كيفاش هاد l'expérience، زعما شنو كتقصد بها تحديدا؟ واش مثلا عندك des indicateurs كتعتمد عليهم؟ واش القراءة ديالك على مبنية على التحليل الفني؟ واش مبنية على التحليل الاساسي؟ قربنا اكثر. Voilà، en plus l'expérience كاينين des analyses كنديرهم، l'analyse fondamentale، l'analyse graphique، هادو راه très importants، فهمت؟ كلشي كاين في ال chart، كاين les supports، les résistances، فجوات سعريه يقدر تبني عليهم ال position ديالك. يعني ماشي حنا كنقولوا في غنى عن هاد les analyses، لا، plus l'expérience كاينين هاد ال fondamental، les bilans économiques ديال الميريكان، خصك ضروري تكون على اطلاع عليهم. يعني بزاف ديال الحوايج اللي يقدروا la probabilité الصفقة ديالك يطلعوها لك. واش من session كتركز عليها ولا شنو؟ صراحة session ديال نيويورك كيكون فيها des opportunités مزيانين، و après كما كنقولوا حنا فيما جاتنا الفرصة كندخلوا، soit لندن soit غير اسيا كتكون شويه، فهمتي، manipulation. Donc فاش كتهضر على فين ما كانت الفرصه، ولكن راه دائما غير في الذهب، زعما ما كتشوفش شي instrument واحد اخر؟ Voilà، كنركز حاليا على الذهب، ما كنشوف لا ناسداك لا بترول لا حتى حاجه. واخا، ما كرهتش مازال لو تزيد تقربنا اكثر في هذه l'expérience اللي كتهضر عليها واللي كتعتمدها في ال trading ديالك. فاش كتقول بانه كتقرا ال chart، يعني مثلا كتشوف time frame اللي تيكون يعني ديال النهار ولا ديال 4 ساعات؟ Ça dépend. الا كنا داك ال position باغيين نسكالبي وكناخذوا time frame صغير ديال 15 دقيقه، كناخذوا ديال نص ساعه. Mais الا بغيتي واحد كندويو على واحد 200 pips الفوق، كندويو على واحد ربما نقدروا ندخلوا في swing ديال ال position، يعني نصبروا عليها تمشي على المدى البعيد، كناخذوا ال 4 hour، ال 1 hour، باش كنبنيو داك l'entrée ديالنا. يعني على حسب ما فهمت ايمن، انك بعض المرات كدير scalping وبعض المرات كتكون في swing trading. Voilà، exactement، ça dépend داك ال mouvement اللي غنشوف غيديرها ال marché. مثلا الا كان واحد مثلا كما كنشوفوا هنا كاينه الحرب ما بين الميريكان ايران، كنشوفوا des mouvements غيكونوا كبار. مثلا for example الا وقع شي توترات ولا، rapidement كيكونوا واحد des mouvements طوال، يعني نقدروا، why not، نقدروا نبنيو des positions swing. علاش سولتك هذا السؤال؟ لان اللي كنعرف هو انه في معظم الاحيان يعني les traders كيكون محدد، يا اما تيكون scalper يا اما كيكون swing trader، فانك تجمع ما بيناتهم بجوج شوية difficile. كيفاش كدير لها؟ OK، voilà، بالنسبة لي بعض الاحيان كيكون مثلا ما عندناش الوقت ولا كندخلوا شي صفقة كتعطينا 70 pips، 100 pips، كنكونوا صافي يعني الوقت مداهمنا، كاين اللي قرايه كدا، هادي كنسدوها، voilà. Mais كيكون عندنا الوقت فارغ وبغينا زعما نصبروا على ديك الصفقة ولا شي حاجه، why not، يعني يقدر يمشي في ديك la direction اللي حنا ماناليزين، يزيد يمشي اكثر. وديما كنصح الدراري ديالي اللي معايا في ال groupe ولا، كنقول لهم ديروا ال point d'entrée، ال break even. Break even، c'est-à-dire انه داك ال prix واخا يرجع لنقطة الدخول فين دخلنا، دابا كنكونوا على ربح في الصفقه، وكنديروا ال point d'entrée. هاد ال point d'entrée في حاله رجوع السعر الى منطقة الدخول ما نخسروا والو، يعني عندنا الاحتماليه اما نسدوا الصفقة على ربح ديال شي 70 pips ولا 100 pips، ولا نديروا ال point d'entrée ونساينوا انه داك ال mouvement تزيد للقدام، داك la direction تزيد. واخا، انا كيف هضرتي انه عندك ال groupe ديالك، ولكن عندك ناس اللي كتريدي معاهم، اللي كيمشيو معاك في القراءات وكيعاونوك في l'analyse ديال les charts؟ Voilà، exactement. كاينين حنا صراحة بزاف ديال les étudiants اللي كاينين في l'université، دايرين واحد ال groupe، كنداولوا مع بعضياتنا في الاوقات الفراغ، كنجلسوا ensemble في القهوه، كله كيدلي بالراي ديالو في ال marché شنو غيدير. Après كنخرجوا بواحد النتيجة ديال انه واش هاد l'entrée ديالنا غتكون في الشراء ولا في البيع في هاد le moment هاد. Voilà، كنشوفوا كل واحد والراي ديالو، après كنتفقوا على l'entrée وحده. كاينين بزاف ديال الناس كيدخلوا كيكونوا صحاب، وكاين شي داخل buy، شي داخل sell. هذه اللي كنت باغا نقول لك. Voilà. شنو كديروا في هذه الحالة هذه؟ لا، حنا صراحة متفقين، حنا كنكونوا الا شي des cas كيكون مثلا شي واحد كيتريدي النازداك ولا شي حاجه، ما كيتريديش معنا الذهب، كيدخل شي entrée من غيرنا. ولكن فاش تكونوا داخلين مثلا كلكم على السوق ديال الذهب؟ Voilà، كناخذوا صفقة واحده. صفقة واحده. حنا ماشي بزاف ديال الناس، شي ثلاثة اربعه، على حساب كل واحد والاوقات الفراغ ديالو. وشايف بان هاد الطريقة ولا هاد الاسلوب او حتى هاد النمط هذا، زعما الا سولتك على ال winning rate ديال هاد هاد l'expérience زائد les analyses ديال Voilà، الحمد لله اختي فدوى، يمكن اي واحد يتشيكي ال groupe. مثلا كنلوح في ال groupe VIP. Dernièrement انا ما كنتش عندي لا VIP لا، كنت خدام مع ال groupe public، معنا الحمد لله ازيد من 1000 شخص، يعني كيستافدوا من صفقات gratuites، ما داخلين لا ب affiliation لا والو. كرينا ندويو على هاد l'affiliation، دايرة ضجه على OK. كيستافدوا من صفقات، يعني يمكن لهم يتشيكيو الناس واش ال win rate ديال toute la semaine واش كبير ولا يعني medium ولا عندنا خسارة اكثر من الربح. Voilà، ما نقدرش انا نقول لهم مثلا دخلوا راه كاين ال win rate 100%، هادشي راه ما كاينش في les marchés financiers اختي فدوى. Donc هما كيتشيكيو، انا كنقول لهم شوف، voilà، كيسولني واحد كيقول لي OK عطينا ال track record ديالك. هو خويا علاش انا نعطيك انا ال track record ديالك؟ يمكن لك تشيكي les signaux براسك. انا ما كنبغيش زعما نبروفي شي حاجة باش زعما ندخلك لعندي ولا لا. اخويا تشيكي. حتى تلقى داك الشيء qualité مزيان واجي مرحبا بك معنا. فعلا كيف ذكرتي، كاين بزاف ديال القيل والقال في هذا الموضوع هذا وهاد les signaux اللي هضرتي عليهم. يعني في الحالة ديال الخسارة كيفاش كتعامل انت والناس اللي معاك؟ كيفاش كتعاملوا مع الموضوع؟ كما قلت لك اختي فدوى، trading راه فيه ربح وخسار. donc الا كانت مثلا دازت عندنا نهار كامل خساره، مثلا ديك جوج صفقات ولا كما قلت لك كناخذوا جوج حتى ثلاثه، دازوا مثلا جوج خساره، OK، ça marche، ça arrête، ما كنزيدوش نتريديو، حيت الا دخلنا نتريديو غتسمى حنا كنتاقموا من السوق. التداول الانتقامي. ال over trading، باغي نديروا ال over trading، الانتقام من السوق، ديك الساعات غنطيحوا في ال over loss، صافي نبقاو نخسروا فلوسنا. صافي كنسينو النهار الجاي، السيمانة راه فيها تبارك الله 5 ايام راه. 5 ايام. يعني راه ما تداو. من الاثنين حتى الجمعه. وهذه القضية اللي قلتي ديال الا خسرتوا مثلا جوج صفقات كيف قلتي، كاينين بعض الناس اللي كيقبطهم داك الاحساس ديال انه الثالثة ثابتة مثلا. هذوك هما الناس اللي كيجيبوها لاصقه. علاش هذه القضية هذه ديال انه حتميا راه غادي يزيد يخسر، ما غاديش يربح؟ ديك الساعات النفسية كتكون متاثره. ال psychologie ديال الانسان راه واحد العامل اللي هو très important، فهمتي؟ راه خاصك النفسية انت تكونتروليها. الا مشات هي كونترولات، قلت لك OK راه كاينين des opportunités واحد اخرين، OK يلاه ندخلوا، صافي كتدخل، النفسية باغا غير تنتقم من السوق، ما مقبلاش داك الخساره، المرحلة ديال الانتقام كتولي تخسر عاوتاني. هادي sûr et certain، ملي كتبغي تنتقم من السوق la probabilité الخسارة ديالك كتكون طالعه، حيت كتدخل داك الصفقة بتهور، انت باغي غير تريكوبيري، فهمتي؟ ما كتاناليزيش، ما باغيش انت تدخل صفقة باش تربح، باغي تنتقم، صافي كتكون la probabilité الخسارة ديالك طالعه. يعني ايمن تتقول بانه الا خسرتي جوج صفقات سد ال PC ديالك وبدل الساعة اخرى. هو normalement اختي فدوى كيقول لك في la vie quotidienne ديالك، كيقول لك عندك قرطاسه وحده في ال marché financier، الا خسرتي ديك القرطاسه هذيك صافي OK سد ال PC ديالك ولا التليفون، OK بدل الساعة باخرى. كيكون عندك trade واحد، حنا كنديرو جوج trades بحكم حنا scalping مع الاخر، كنديرو جوج ثلاثة ديال les trades. صافي، maximum جوج حتى ثلاثة. ديال. Voilà، exactement، ما كنبقاوش toute la journée حاضين ال chart كدا هادي، نقلبوا على des opportunités. وكتحس بان كاينه كيف قلتي الاستمرارية زعما في الرباح، انه بشكل يومي، يعني كل نهار كتجمعوا واحد كيف كنقولوا الربح ديال اليوم مع الربح ديال غدا، يعني كاينه واحد الاستمرارية في الربح. En fin de compte في السيمانة كاملة كنلقاو راسنا خارجين رابح. حنا ما كنحدوش الربح ديالنا على النهار ولا يومين، كنحدوا الربح ديالنا على الاخر ديال السيمانه. كنحسب لهم الرباح مع الخساره، هاد ناقص 100 pips زائد هاد 200 زائد كذا كذا شي. صافي كنشوفوا ال résultat كنلقاو حنا positif، المهم ما نخرجوش négatif، voilà. كاين trading كيسوق له بواحد الشكل اللي هو مغلوط 100%، انه الربح مضمون. يعني غتدخل، جاو عندي ناس اقسم بالله، واحد النساء تنصب عليهم. بمعنى؟ تنصب عليهم، قالوا لهم OK غتدخلوا غنعطي الفلوس راه مضمونه، غتعطيو هاد la somme d'argent، après كل شهر غيبقى ال double وال triple. ال double، ال triple. صافي قالت لهم ديك السيدة OK، on est d'accord، انا راه غنبقى نعطيكم. خدات من عندهم كاملين 80 مليون. وحده، كاينين الناس من ليبيا، كاينين الناس من الاخر، خدات ديك 80 مليون، OK بقات كتدخل كتريدي واحد lot، جوج. كتريدي lot. بفلوس الناس. هما ما عطاوهاش ديك 80 مليون، pardon، هكا مجموعه، بقاو كيعطيوها مرة 6، مرة 10، مرة تلقات راسها خسرت كل شيء، والناس كيتالوها الفلوس، حيت وعدتهم قلت لهم انه ربح 100% مضمون. ربح 100% مضمون صعيب صراحة في الاسواق، والاسواق متقلبة كما كتشوفي، هاد géopolitique كلشي مرون. فهمتي؟ وصافي وطاحوا في مشاكل، دعاو داك السيده، هادشي علاش. صعيب، surtout كيف قلتي انه تاخذ الفلوس ديال الناس او تريدي بالفلوس ديال الناس. واش كتشوف ان مسؤوليه، مسؤوليه. واش كتشوف ان زعما هذا صحيح انك تريدي بالفلوس ديال الناس ولا الواحد ما يتحملش هذه المسؤولية هذه؟ هو صراحة مزيان، ولكن خصك la bonne personne اللي تعطي فلوسك وغتثق فيه، يعني ما غينصبش عليك. مثلا ماشي غتشد فلوس انت تفيرسيها له في la banque، تقول له OK voilà ماناجي ليا. Non، انا ما عمري درت هادشي مع هذا. كنقول له OK حط في ال broker ديالك، حط الفلوس بسميتك ب la carte nationale ديالك، وعطيني انا غير ال compte ديال ال MetaTrader، غتعطيني غنماناجي لك ال account. هاد ال management account راه حتى هو service كيتبيا عليه. مثلا الربح ديال la semaine كاملة ولا ديال الشهر كتقسمو انت وياه، ولا ça dépend شنو درتي، مع 30% ولا 20%، هكا ça marche. يعني داك السيد فلوسو راه عنده مضمونين، يعني مثلا هو قادر يسحبهم ولا يدير بهم اللي بغا في اي وقت، و comme ça راه كيشوف كل شيء على عينه. اما دابا مثلا لا جيت عندك اختي فدوى انت وقلت لك OK، اعطيني واحد 10 ديال المليون، راه من هنا شهر راه غنرجعها لك شي 30 مليون، ولا انت ما كتشوفي هاد الفلوس، ما كتشوفي شنو درت بها، ولا تعطيها ليا ولا ما تعطيهاش؟ ما تعطيهاش ليه. OK، كاينين الناس كيشدوا فلوس صحيحه وكيعطيوها للناس، كيقول لهم OK، بغينا الربح وصافي، هكا كتم عملية النصب. يعني كتقول ان النصب كيتم فاش كنعطيك انا الفلوس من يدي ليديك او من بنكه ديالي للبنكه ديالك. Voilà. وصافي، ما كيكونش عندي انا contrôle ولا accès لفلوسي. Voilà، ما كيكونش في عندك. حين الا كنت انا دايرة فلوسي في ال compte ديالي وفي ال broker ديالي وعاطيه للسيد manager account، كتشوفي كلشي بعينيك، كتشوفي الربح، كتشوفي خساره. هو ما يمكنش يدير ال retrait من ال MetaTrader 5، هو خاصو ال broker، les informations اللي دايرة انت بسميتك بال Gmail ديالك، عادي يمكن يدير retrait. Donc ما يمكنش يدير لك فلوسك. ويمكن لهذاك الشخص مثلا الا بان له غادي غير في الخسران كيف كنقولوا، واش ممكن انه يقطع ال compte ديالو على داك السيد، ما يبقاش عنده accès؟ زعما واش ساهل هذه العملية هذه ولا يكفي انه Voilà، exactement. ويمكن هاد العملية هذه كيبدل اما يدير MetaTrader 5 ويترانسفيري ليها الفلوس، ولا يبدل ال mot de passe، ال password ديال داك MetaTrader 5. Une fois كتبدلها كتخرجوا automatiquement، داك ال user اللي عاطيه انت les informations كيخرج منه. D'accord، ما ديما كنت عارفه، ولكن شكرا حيت شاركتينا هذه المعلومة هذه. وشنو هما الحويجات الاخرين اللي شايف انهم كيوقعوا؟ كيف قلتي، لان كاين بزاف ديال الحويجات مغلوطة على المجال ديال ال trading et surtout كيف كنهضروا على النصب، فقلتي هذا الجزء هذا ديال انه تعطي فلوسك لواحد الانسان اللي انت ما عارفوش. فشنو هما الحويجات الاخرين اللي مثلا كتشوف انهم الناس اللي مهتمين بالمجال كيكونوا عرضه للنصب؟ Voilà، الناس داخلين ما عارفين شنو هو ال trading. ال trading كيحسب لهم OK، راه ال overnight success، غيحطوا فلوسهم تقداو بالهم، ولا ما كاينش واحد ال passive income من trading. يعني تقدر كما قادر double ال capital ديالك في سيمانه ولا في 3 ايام، قادر تخسرو في يومين ولا 3 ايام. هذا هو المشكل. دابا الناس شنو كيحسب لهم؟ كيحسب لهم انهم يحطوا الفلوس غ double ليهم. غيبقاو غير في الربح. غيبقاو غير في الربح، هذا هو المشكل. ف justement كيفاش زعما مثلا هاد الناس كتشرح لهم راه الخسارة جزء من الربح؟ كيفاش كتحاول تفهمها لهم؟ او لا حتى بالنسبة للناس اللي ما كيتقبلوش اصلا الخساره، تيقول لك انا عطيتك فلوسي، بغيتك تردهم لي مدوبلين. Voilà، هادو دابا كيجيو عندي ناس كيقولوا لي اخويا ايمن، واش OK ال capital ديالنا ما عليش ال risque؟ كنقول لهم لا، شوف، راه كاين ال risque. يعني كنديروا حنا l'analyse ديالنا، ولكن ديما ال marché راه عنده راي اخر، فهمتي؟ يعني يقدر يتقلب عليك، و surtout مثلا الا كنتي نتايا داخل ب lot size كبير ولا مريسكي ب capital كبير، راه يقدر ياخذ لك كل شيء في دقه. يعني ما تقدرش تقول كاينه واحد ال consistency في الرباح ولا، يعني مع l'expérience، مع الوقت تقدر توصل لهاد النتيجة هذه ديال انك تبقى à chaque jour تربح. يعني راه كاينه la possibilité، كاينه، mais باش تجي تعطي لواحد فلوسك تقول له OK، راه بغيت الربح، راه هادي راه يقدر ينصب عليك بلا ما يتريدي بها، هو ياخذها في جيبو، يقول لك OK، راه مشات لي. بصح كاين بزاف ديال، كيف قلت لك، بزاف ديال التخلويض الا ممكن نقولوا. وكاينه في هذا ال côté، بغيت ندوي على ال côté ديال l'affiliation. كاينين الناس OK كيديروا هاد la méthode اللي قلت لك، مثلا كيحطوا فلوسهم في broker، mais كيبغيو يسحبوها ما كيبغيوش يتسحب له. من عند ال broker. من عند ال broker. كيبلوكيها لهم. Voilà، كيكون داك ال IP، داك الشخص اللي مدخلهم لداك ال broker كيكون داير واحد اتفاق مع ال broker هذاك، كيكون اصلا fake broker اللي مدخلهم ليه. كيكون يعني مثلا ال dépôt انت دير اختي فدوى واحد 1000 دولار، وغيعطي واحد 800 دولار ولا 700 دولار، يقول له OK، هذا على ال dépôt ديال، هو غياخذ ال broker 300، فهمتيني؟ وداك trader واخا يبغي يسحب فلوسه راه كيقول له عندك واحد المشكل، راه ما يمكنلكش تسحب فلوس. هكا كتم عملية نصب على الناس. داكشي علاش كيكون plusieurs des traders كيكون عندهم تخوف من broker، كيقول لك واش انا هذا ال broker اللي غندخل معاك واش كيدير les retraits؟ واش خصك بزاف ديال الحوايج. C'est vrai. حيت كاينين بزاف ديال الناس تنصب عليهم بهذه الطريقة هذه، ما كيبغيش يخرج لهم broker فلوس. طبعا انت هضرتي على بزاف ديال نقدروا نقولوا اطراف اللي معنية في هذه الصيروره هذه كامل ديال ال trading، ما بين الشخص اللي كيعطيك نقدروا نقولوا les signaux. اللي هضرتي عليهم، ال IB. هضرتي على ال IB اللي هو الوسيط المعرف، اللي هو اللي كيقترح عليك واحد ال broker. وال broker هو بحد ذاته اللي واش ما تلقاش فيه مشاكل. واش légal، واش فيه مشاكل، واش يقدر يخرج لك فلوسك instantané ولا يتعطل عليك. كاينين بزاف ديال الحوايج، حتى الا ما تنصبش كاينين عده طرق باش كيتم عملية نصب على les traders. كتم عملية نصب عليهم من طرف les traders اللي كيدعيو انهم professionnels، OK عطيني ال compte، انا عطيني فلوس، انا نماناجي لك. كاين كيقول لك OK دخل معايا لهذا ال broker، راه الفلوس ديالك كتخرج لك، هي ما كتخرج لا فلوس لا والو. انت كدير ال dépôt ديالك، صافي c'est tout، راه صافي شكرا. صافي شكرا، ميرسي. يا غتخسرهم يا غتخسرهم، يا تخسرهم يا ما تشوفهمش. OK، واخا تربح، ما عرفت شنو تربح، ما يخرج لكش، اقسم بالله. وفي ذاك الحالة صافي ما سلم على فلوسك، زعما ما يمكن لك لا. Voilà، اقسم بالله ما يمكنلكش دير retrait كاع. انا كنت وقعت لي مع broker وكنت تقريبا شي 7000 دولار، 7000 دولار ما بغاتش تخرج ليا complètement. كنت اتصل بال account manager، والو، كيقول لي OK راه صافي، راني دويت مع ال support، راه غيحلوا لك مشكل، صيفطنا ال document هادي، صيفطنا ال document. راك درتي كيتسمى ال hedging. كاين واحد اللعيبة ديال ال buy وال sell. انا ما درت لا hedging لا والو. هما ملي كيشوفوا les montants، مثلا غتخرج لهم واحد 7000 دولار، انت مدخل لهم 500 ولا 1000 دولار وتخرج لهم من الربح. كيقول لك OK راك درتي هاد ال problème هاد. على هاد النقطة ديال ال hedging، بمعنى انه في نفس الصفقة كتحلها، وحده كتحلها buy، وحده كتحلها sell، باش كتشوف على حساب. Non. طلعت في هاد la direction مزيان، هبطات في هاد la direction مزيان. لا، تفتح ال buy وال sell في نفس ال broker ça marche pas، ما اصلا ما غتفيد. انت اللي كنهضروا عليه. OK voilà، انا نشرح لك ال hedging. ال buy وال sell في نفس ال broker اصلا ما غتخرجك حتى النتيجه. ال hedging كيكون في des brokers différents، مثلا غتكون حال هنا في ال compte ديالك باش تستافد من البونيس. كيكون عاطين ال broker bonus، ولا انت كتفتح buy في compte واحد اخر و sell في compte واحد اخر بهدف انك تستافد من داك البونيس، انك داك البونيس تخرجوا على ارض الواقع. صافي، هذا كيتسمى ال hedging. Donc كيعطيوك اسباب بحال هكا واخا انت ما درتيهمش. En fin de compte قالوا لي OK نعطيوك النص من داك المبلغ اللي هي مثلا شي 4000 دولار ولا. قلت لهم OK ça marche، ماشي مشكل، زيد صيفطنا les documents. المهم الروين après تا كيعرفوك مثلا شي مثلا trader ولا مثلا تقدر تبيبلي عليهم شي reel ولا شي حاجه، كيقول لك OK ça marche، يلا عطيو داك النص. اما les traders في الاخير خديتي نص فلوسك. Voilà، خديت النص ديال فلوسي. اما les traders الاخرين مثلا مساكن، الناس اللي ما عندهم لا les pages، لما كيعرفوش معرفة ديال الناس اللي يقدروا يتوسطوا لهم، يقدروا يطيحوا في مشكل. صافي مشات لهم مثلا شي واحد 10000 دولار، صافي مشات. مع من غيتواصل؟ مع من غيد؟ وهذا المشكل اللي وقع لك مع هذا ال broker، كانوا عندك déjà communauté ديالك اللي مثلا قلتي لهم اجيو لهذا ال broker هذا وتريديو لا فيه؟ لا، كنت كنتي ديك الساعة بوحدك؟ لا، كنت يلا كنجربو باش نانونسي للناس، حيت انا voilà، حيت انا اختي فدوى ما كنجيش وتونجاجا ولا ونتونجاجا ولا نتانتيغرا مع شي broker ما كنعرفوش قبل ما نستعملو. كما كنقولوا ما كنشريوش الحوت في البحر حتى كنجربوه، كنشوفوا les méthodes ديال ال retrait، les méthodes ديال ال dépôt. Voilà، كنشوفوا هاد الشيء هذا كامل، كنجربوا على واحد ال période ديال 3 شهور ولا ما تلقاش فيه مشاكل les montants الكبار، صافي ديك الساعات كتانونسي. حيت الا مشيتي انونسيتي شي حاجة اللي تقدر تضر les traders ديالك، راه كاينين مثلا des événements، كنمشي ل des événements اختي فدوى، كنتلاقى دراري صحابي غير في الحومه، كنخرج من فاس، فهمتي، كنتلاقى بزاف ديال الناس، كنلقاهم داخلين معايا صفقة كدا، داخلين معايا في broker، فهمتي، مثلا غيوقعوا لك بزاف د المشاكل. واحد الا ما خرجتلوش فلوسه ولا وقع له مشكل وما حليتيلوش، راه غيوقع لك مشاكل. Surtout الا شي السمعة ديالك ما تبقاش OK تاغيت. السمعة ديالك، وحتى كيف قلتي يعني مثلا غيكونوا الناس اللي يعني ما غيكون طالب عنده غير شي حاجه، شي capital، هذاك هو راس مالو اللي نقدروا نقولوا، ويمشي له، فتتكون الموضوع صعيب. Voilà exactement. كيجيو عندي des étudiants معايا في l'université، كيقول اخويا ايمن شوف OK راه المنحة خرجت لنا، راه ندخلوا معاك في يدخلوا بالمنحه ديالهم. OK. هذه ما كتشوفهاش مغامره. Voilà، راه كنقول له شوف الدراري، راه please، راه خاصكم فلوس تكون في غنى عنها، تكون واحد ال côté اللي ما غتحتاجوهاش في ال daily life ديالكم. كيقول لي non، انا بغيت نشوف هادشي، حنا كنثيقوا فيك، voilà انت خونا وصاحبنا، بغينا غير ندخلوا نشوفوا هاد ال trading كيفاش داير. كنقول لهم لا، arrête، الفلوس اللي محتاجينها ما تدخلوش بها ال trade. Voilà، هادشي اللي كاين. ما طحتيش في شي سيناريو ديال شي واحد ما سمعش الهضرة ديالك ومشى حط هاد كيف قلتي المنحة ديالو بقى؟ Voilà، الاستاذ ديالي ديال اللغة الالمانية مشى دخل في صفقة وما خداش الراي ديالي. مشى دخل في صفقه، فتح واحد صفقة في ال buy وفتحها ونساها. مشى مي جينا ندخلوا الحصة قال لي OK ايمن، شوف، قال لي ال capital كامل. ويلي! قال لي راه ال capital كامل. قلت له واش انا قلت لك دخل في الصفقه؟ قلت له واش انا قلت لك دخل في الصفقه؟ قال لي لا، انا غير بغيت ندخل فيها ونسيتها. قلت له راه في ال trading ما كاينش شي حاجة نسيتها، فهمتي؟ كتكون en face مع ال chart. راه فلوس هادوك. لا، راه فلوس هادوك. او صافي، وهذا هو. ومشى له ال capital ديالو. ايوا تعلم. وشنو باقي كيتريدي ولا صافي كان؟ باقي كيتريدي. لا، باقي كيتريدي. قال لي OK. قلت له شوف، هذه اخر حاجة كدا، راه غتبقى تنسخ معنا الصفقات اللي قلتها ديرها. دابا الحمد لله الامور مزيانه. على ذكر هذه القضية ديال trauma اللي قلت لك، لان فعلا الواحد تيكون عنده شي capital، surtout الا كان مهم مثلا، مهم، je dis n'importe quoi، وكيتمرجن، كيخسر داك ال capital ديالو، راه كيما وقع لي انا. كيكون traumatisé. فكيفاش كتنصح او كتقول لهاد الناس اللي مثلا وقع لهم هاد le scénario او طاحوا في هذا المشكل هذا باش انهم يعاودوا يجددوا الثقة في الاسواق المالية الا ممكن؟ Voilà، الا كان وقع لهم هاد des problèmes بحال هكا، خسروا راس المال ديالهم في بين الليلة وضحى كما كنقولوا، يعني في وقت وجيز، راه خصهم مثلا يستوبيو ال trading، يحبسوا ويديروا l'analyse، ياناليزيو داك الشيء اللي داروا وشنو خصهم، شنو داروا، الحاجة اللي ادت بهم انهم مثلا كبروا ال lot size، ما احترموش ال risk management، دخلوا في ال news. واخا انا كنعطي des trades في ال news، مثلا كندخلوا pas mal de fois، كندخلوا في ال news، ال NFP، ال FOMC، كندخلوا، mais كنقول لهم ال risk management ديما، ال risk management. كنحط ال position، كنقول لهم ال risk management الدراري. شنو كتقصد بال risk management؟ حدد معنا بالضبط شنو. ال risk management هو مثلا بشحال عندك capital، مثلا 1000 دولار، شحال كتريسكي في كل صفقه؟ مثلا واش كتريسكي ب 10 دولار، كتريسكي ب 20 دولار، 30 دولار، انت وشنو داير. الا كنتي داير مثلا في كل صفقة تريسكي ب 10% ولا، خاصك ديك ال consistency، تريسكي بداك الشيء اللي انت محدد. ماشي انت جيتي صفقة عندك 1000 دولار، تدخل تريسكي ب 1000 دولار كاملة في الصفقه، هذه impossible. بحال مثلا داخل مقمر على ديك الصفقه، 100% غتمشي في لاخ، وإلا ما مشاش نعكس عليك ال prix après sweep liquidité وطلع، شنو غدير في هذه الحاله؟ يكون مشى لك ال capital، ما عندك لا باش تريكوبيري، ما عندك تدير شي حاجه. قلتي لي سبق لك وتمرجنتي قبل في الاول. اه، تمرجنت. انا كنت شحال تمرجنتي من مره؟ لا، بزاف، وحرقت بزاف ديال ال compte ديال test، شركة التمويل اللي كنت كتسمعي بهم. Donc انا كنت هو liquidity اللي كتسمعي sweep liquidity، انا هو ديما كنت انا هو liquidity، كيجمعني ال marché. Donc شحال من مره؟ لا، شحال من مره؟ راه بزاف ديال المرات. في البداية ديالي راه كنت ضحيت بفلوس، كانوا الوالدين ديالي كيعطيوني فلوس، voilà، OK سير تقرا. انا ما كنمشيش نقرا. كتاخذ دوك الفلوس اه، ما كنمشيش نقرا. انا في الباك ديالي الناس كانوا هذه الحلقة اليوم. الوالدة اليوم قفرتها. ولكن اكيد عوضتيها زعما من بعد. لا، الحمد لله، الحمد لله، الامور مزيان. Après كانوا كيعطيوني فلوس، كيقول لي OK، transport، الماكله، حيت ال lycée، في ال lycée وفي l'université، ال lycée بعيد شوية على الدار. كنمشي انا كنحط ال PC ديالي في واحد القهوه، الناس كتدخل تقرا الدوال، ال maths، ال physique، انا كنمشي كنتريد. صافي، كندخل مثلا ديك 50 دولار اللي كنكون جامع في السيمانة كامله، كنمشي كندخلها، كنبدا نتريد، كنخسرها. صافي، à chaque jour هكا، la vie quotidienne ديالي هي الخساره، الخساره. ولكن هاد العزيمة ديال انك تكمل منين جاتك زعما؟ انا كنت كنقول هاد الناس اللي مثلا اللي كيبانوا في انستغرام ولا شي حاجة مخفية وراهم، زعما شنو؟ واش غير جاو وصلوا لديك الحاجة اللي فيها هي هما اليوم؟ يعني واش يعني هما جاو القهوة واجده؟ ضروري غيكونوا تا هما تعذبوا، تمرجنوا شحال من مره. واخا، معناتها انه من بعد هاد التجربة ديالك ومن بعد ما فهمتي اللعبة ديال التداول الا ممكن نقولوا، هاد الناس اللي كنتي كتاخذهم كقدوه انهم بالنسبة لك راهم وصلوا، راهم عايشين واحد ال mode de vie، واش فعلا عايشين داك ال mode de vie؟ واش شايف بان داك الشيء حقيقي وباللي راهم فعلا Voilà. عايشين داكشي؟ هذه هي النقطة التي أفاضت الكأس. Voilà، ال lifestyle، كلشي كيدوي على ال lifestyle. دابا باش تبروموطي لواحد ال service ديالك خاصك ال lifestyle. دابا الناس عندهم واحد الفكرة مغلوطه، اللي كيصور لهم مثلا طوموبيل، كيصور لهم انه في la piscine، في les hôtels. Private jet، Rolex. Voilà، exactement، داك ال fake Rolex. الفلوس قد هكا. اه OK، هما هذوك بالنسبة لهم هو الشخص اللي واصل. لا، الشخص اللي واصل هو انه كيدير des choses وما كيبينهمش، يعني الاحتياجات اليومية ديالو كيقضيهم، ويعني هو مرتاح، يعني يقدر يمشي يشري شي حاجه. هذا هو الشخص اللي واصل، يمشي يشري شي حاجة ما يشوفش ال prix ديالها. يعني ماشي اللي المستوى ديال الحرية المالية الا ممكن. Voilà، exactement، ماشي هو اللي يدير لهم story OK انا كناكل في restaurant ولا je sais pas. Donc sometimes ال lifestyle اللي كي promoter ليها بعض les traders، entre parenthèses، كي promoter ليها les traders، كتكون fake، كتكون مموله من طرف ديك ال broker اللي كيكونوا. شنو الغرض من هذا ال lifestyle اللي تيكون fake؟ الغرض هو l'affiliation، لانه كيقول لك التليجرام ديالي، ادخل بال lien d'affiliation، voilà. يعني هو صراحة اختي فدوى، انا كنقولها وكنعاود ديما ال reels ديالي، كنقول لا عيب في l'affiliation، العيب هو انك تكون داير l'affiliation تخسر الناس. هذا هو المشكل، ان l'affiliation service، يعني ما راه ما يمكنش مثلا نقولوا انه l'affiliation حرام ولا كتاخذ ديال الناس ولا نصب. لا، affiliation راه واخدين عليها الناس فكرة مغلوط، يعني كتسمى انت داير l'affiliation، انت trader داير l'affiliation، انت نصاب. لا. ولكن كيفاش هاد القضية ديال اللي يخسر الناس؟ كيفاش هاد السيد غيخسر الناس؟ OK، voilà، كيكون ال over trading، كيكون كنعرف واحد الشخص بلا ما نذكرو سميتو، كيدخلهم des trades بلا stop loss، كيقول لهم OK voilà غنشريو الداب ولا غنبيعو الداب بلا sans stop loss. صافي، انت داخل sans stop loss، شنو كتسنى من ال marché؟ غادي تخسر. Voilà، exactement، صافي، sans stop loss. OK، جابوها في ديك الصفقة اللي ب sans stop loss، كيدخلوهم في الصفقة واحدة اخرى. اذا ما جبتيش الربحه في الصفقة الاولى، تجيبها في الثانيه، في الثالثه. صافي، ال over trading بلا stop loss، كيكون مثلا داير لهم ال copy trading ولا شي حاجة en relation مع ال compte professionnel ديالو، كيدخلهم، كيدير ال over trading، كي marginer هم، بزاف ديال الحوايج. دابا بغيتي تقول بشكل اخر هو انه ال lifestyle مديور باش يضرب على الشعا. Voilà، exactement. باش الناس تثيق بانه راه ممكن انك توصل لواحد المستوى معيشي، واحد الثراء فاحش اللي ذكرتي، من خلال ال trading. من بعد كتدخل الصفحة ديال داك السيد، كتمشي للتليجرام ديالو، تيكون كيعطي des signaux، ولكن تيكونوا des signaux اللي هو عارف غيخسروك. ياك هادشي اللي بغيتي تقصد؟ Non، ما نقدروش نقولوا هو. ما كنهضرش انا بالمطلق، انا كنهضر غير على بعض الناس اللي هذا هو ال système ديالهم، حيت قلتي باغي يخسرك. Voilà، كيكونوا خدامين. شوف، هادو اللي كيديروا هاد la méthode هادي ديال انه ال over trading باش يخسروا الناس، كيدخلوا بلا les stop loss، هادو كيكونوا الاغلبيه، واحد 70% ما نعموش، كيكونوا خدامين مع des fake brokers. Des fake brokers ما عندهم لا تراخيص لا والو، فهمتي؟ يعني حاطين بيرو، اللي جاب الله تبارك الله، فهمتي؟ يعني كدير واحد dépôt ديال كيقسموا هو وياه ولا يدبروا راسو. اما بالنسبة les brokers اللي عندهم تراخيص، عندهم بزاف ديال الحوايج، ما يقدرش يقسم معك النص ولا يعيشك داك ال lifestyle اللي عايشينها كي promoter لها الناس ديالهم. يعني بشكل اخر تتقول بان اللي شفتيه كيعيش داك الثراء الفاحش الا ممكن نقولوا، يحط علامة استفهام. Voilà، exactement، كيما كنقولوا من اين لك هذا؟ واش عندك واحد dashboard؟ واش عندك des preuves على هذا الشيء اللي مثلا واخد ولا comme ça ولا شنو؟ شي حاجة ورا داك الشيء ما يمكنش، فهمتي؟ يقدر يكون. احنا ما كنعموش، كما كيقول التعميم لغة الجهلاء، ولكن احنا كندويو زعما في الواقع. في الواقع كاين، كنشوفوا هادشي وكنشوفوا نماذج باللي وخاصنا نشرحوا واحد الحاجة اللي هي très importante، l'affiliation. شنو هي l'affiliation؟ دابا انت مثلا ملي كتدخل من ال lien ديالي، شنو انا كناخذ؟ هذه هي النقطه. Voilà، كيقول لك OK انا ادخل، انا كندوي على راسي، كتدخل من l'affiliation ديالي، كتكون من تحت الوكالة ديالي. هاد من تحت الوكالة شنو كيقول لك ال broker؟ كيقول لك OK شوف، ديك spread اللي كنت انا ناخذو رغما غصبا على ديك les traders، يعني spread كياخذو. كيقول لك voilà نعطيك 20%، 30%، 40، 40%، ça dépend ال community ديالك وال performance ديالك. كتقول له OK، on est d'accord. كتجيب انت مثلا داك كت promoter داك ال service ديالك. ولكن ال service خصو يكون bonne qualité، ماشي انت كتخسر الناس وكدير l'affiliation، لا هذا. وبتهور. اه voilà، exactement. كيما كنقول انا، l'affiliation لاعيبه في l'affiliation، العيب هو انك تكون داير l'affiliation تخسر الناس. كتجيب ديك ال client هذاك OK، دايرين فيك الثقه، انت كيدخلوا الفلوس معاك في ال broker ديالك، كتبقى تربح اليوم، ماشي كتربح اليوم شي حاجة فوق surnaturel ولا لا. داك spread اللي كياخذ له هو مثلا يفتح صفقة ب 0.01، ياخذ له 0.3 اللي هي 3 دراهم في كل صفقه. يعني مثلا ال broker داير معك واش 20% من ديك 3 دراهم ولا، يعني باش نحطوا النقاط على الحروف، هكا كتخدم l'affiliation. Voilà، كيدير معاك صافي، هو ال broker راه كان غياخذ ديك ال commission، ديك العمولة غياخذها بيك ولا بلا بيك. Mais كتدخل نتايا، mais كيدخل داك السيد عن طريقك نتايا، كتولي انت داك الشيء كتقسمو مع ال broker. يعني داك الطرف الثالث اللي هو ال client ما كيتاداش. ما كيتاداش في كلتا الحالات. هو راه كان غادي يخلص داك spread، غيخلصو. داك spread كيتخلص مؤدعا. يعني commission، انت درتي لي واحد service، exécutيتي les trades في les marchés financiers، OK، عطيني commission ديالي. يعني بحال اللي كنقولوا، يعني مثلا انا تنحاول نقرب هذا المثال ديال ال IBs بحال، bon، ما عرفتش واش غادي يتقبلوا هذا المثال ولا لا، هو بحال مثلا دوك les restaurants مثلا اللي تيكونوا كل شي حدا شي، donc كنعتبروا هذوك هما les brokers، ياك؟ وال IB هو هذاك اللي كيكون واقف عند باب ال restaurant، فتيقول لك مرحبا، تفضل لهذا ال restaurant هذا، راه عندنا احسن service، راه عندنا احسن سميتو. هكا كنشوفها انايا. واش تقدر تتفق معايا في هذه النقطة ولا لا؟ Voilà، exactement. غير ال IBs عندي واحد الكلمات خصني نقولهم الناس اللي كيديروا l'affiliation، انه ماشي اي broker مثلا تعامل معاه، راه خاصك تجربو، خاصك ال qualité ديال ال broker اللي غت promoter ليه. ماشي انت جاي غتخدم مع واحد ما عارفوش، ما عارف لا تراخيص ديالو لا والو، OK، تجي تسيب تخدم معاه. Non، ما it doesn't work like that، ما خداماش كاع هادي. ما يعني غتادي راسك، تادي السمعة ديالك، تادي les clients معاك. واخا. مازال نشرح واحد القضية اختي فدوى. OK، انا كنطرح سؤال للناس اللي كيشاهدونا، les traders اللي باغيين يدخلوا: ما احسن تدخل بوحديتك منك ال broker وتلقى مثلا، for example، لقيتي غير شي مشكل ولا شي حاجة ما تلقاش اللي يحلو معاك، و spread نفس اللي غياخذ لك ال broker، ولا تاخذ مع واحد، مع IB، تاخذ les trades ديالو والنصائح ديالو والتحاليل ديالو من ال groupe ديالو، تدخل من ال lien ديالو، ولا كان شي مشكل هو كيكون responsable عليك يحل لك المشكل ديالك، ولا تدخل لراسك؟ ما احسن؟ هادو كاينين deux choix: اما تلقى واحد اللي يعاونك في التحليل الفني، ال fondamental، بزاف ديال الحوايج، ياخذ بيديك، ولا تدخل تسيب منك للبحر، تسيب في داك ال broker، هو غياخذ لك داك spread، ياخذ لك soit بيا soit بلا بيا. بال IB ولا بلا IB. اه voilà، exactement. بغيت نرجع معاك للنقطة ديال اللي كنتي هضرتي على يعطيك ال login ديال MetaTrader ديالو، ومن بعد انت كت manager ال account. ال account ديالو. ما كتشوفش بان في هذه الحالة هذه من الاحسن دير copy trading، او لا انت عندك تحفظ من ال copy trading؟ صراحة كنت كندير ال copy trading. المشاكل ديال ال copy trading هي ماشي مشاكل عويصة اللي يعني تقدر باش تفادى ال copy trading. لا، ال copy trading مثلا هاد الشخص هذا اللي داخل معاه نتايا، كاين هو في ال compte professionnel ديالو كيدخل مثلا des trades ما كيحطهمش في التليجرام، ولا مثلا كيدخل ب des lot size، لما كنتيش م fixer ال lot size ديالك، كيدخل ب lot size على حساب هو ال capital ديالو. يقدر مثلا هو يفتح صفقة مثلا ب 0.5، انت عندك capital ديال 500 درهم ولا 1000 درهم، راه تدخل ب 0.5، غير spread ديالك راه غيمشي لك في الصفقه، غياخذ لك الا ما كنتيش م fixer lot، حيت كاين واحد اللعيبة كتسمى fixe lot، كدير lot size par كل exécution ديال الصفقه، كل حاجة غتدخلها انت ب spread، ب lot size عفوا. اللي عارفه انا هو انك كيف قلتي ال copy trading، يعني بالنسبة مثلا انا اختاريت واحد السيد باغا او واحد السيدة باغا ن follow يها ون copy trading من trade اللي كدير، فراه انا اللي كن personnaliser على حسب ال capital ديالي، يعني انا مسؤوليتي انني نحدد بالضبط شحال قادرة انني نخسر او مستعدة انني نخسر او لا لا. شوف، هو كاينين جوج ديال الحوايج: كاين ال copy trading اللي كيكون نسخ صفقات من ال compte professionnel ديال ال trader directement، واخا انت كتكون مثلا خدام ولا، كيتسمى ال copy trading. كاين ال auto copy، كتاخذ صفقات من ال groupe تيليجرام وانت كتكون responsable كت manager هم. اه، هذيك كديرها manuellement يعني. اه، manuel، انت اللي كديرها. هذاك كندويو على ال copy trading، كندويو انك مثلا سيد مثلا ما عندوش الوقت، خدام، قاري، كيجي كيحط capital ديالو. وكي يماتشي لينكي. Voilà, كيليه مع ال broker، مع ال compte professionnel ديالك. Après انت اي صفقة درتيها، soit هو ما حالش ال connexion خدام، كت exécuta. كت exécuta. كاينين الناس اللي كيدخلوا مثلا كيقول لك OK voilà، خلي داك lot équivalent كيساوي داك الشيء. لا، كيجي كيطيح في مشاكل، كيلقى الاخر عنده capital، compte professionnel عنده فيه واحد 10 المليون ولا 20 مليون، كيدخل ب lot size 0.5 واحد lot، والاخر راه داير équivalent، راه غير spread غياخذ له ديك capital كامل. كاينين بزاف د المشاكل صراحة في ال copy trading، يعني داكشي ما كتنصحش به؟ لا، ما نقدرش نقول لك كنصح به ولا ما كان. انا كنت كنديرو، ما توقفت عليه، ربما نقدروا نرجعوا ليه في المستقبل ان شاء الله. هاد القضية ديال copy trading انا كنشوفها انها بالنسبة لكيف قلتي واحد الانسان ما عندوش الوقت باش انه يقرا ال chart ولا هذا ولا هذا، كنشوف انه ما فيها باس، يكفي انه يشوف غير واحد السيد او السيدة اللي اهلين بالثقة واللي كيف قلتي track record ديالهم اللي باين. مزيانه. Des résultats اللي مزيانين، صافي كت follow داك السيد وراه داكشي اللي بقى كيت exécuta automatiquement زعما. Voilà، هادي bonne idée صراحه، فكرة زوينه، كيديروها الناس اللي خدامين ولا غير هو عندها ديرو، فهمتي؟ يعني مثلا تعرف شنو كدير، حطيتي capital ديالك، دير تفيكسي lot size. هادشي بغيت نقول لك. زعما بزاف ديال les paramètres. Exactement. اي voilà، تحدد شحال باغي، مثلا شحال، مثلا عندك 1000 دولار، OK، دير لهذا ال broker هذا، قول له انه غير 500 دولار اللي تعطيها يماناجيها. Voilà، يعني كاينين بزاف ديال les paramètres. يعني المسؤولية ديال السيد اللي غادي يفولوي انه يقاد يفيكسي داك les paramètres. مفاجات. Voilà, exactement، حيت كاينين الناس كيدخلوا في ال copy trading كيتمارجينيو علاش ما قاديش les paramètres، ما بزاف د المشاكل. صراحة انا شخصيا كنحاول نتفادى هاد المشاكل كامل. قال لك الباب اللي يشيك منه الريح سدو استريح. صافي، voilà، كنحاول نتفادى هاد المشاكل، كنحط لهم صفقة وما كينسخوها كي هما يتحملوا مسؤولياتهم. Voilà, exactement، يتكلفوا ب lot size، يتكلفوا فين stop loss. انا كنعطيهم stop loss، TP، يتكلفوا يديروا اللي بغا. كنخلي لهم الحريه. D'accord، واضح. ايمن، تبارك الله عليك، شكرا بزاف على هذا l'échange اللي كان غني بالمعلومات، شكرا بزاف. كنتمناو نكونوا فدنا دراري وبنات. فرصة سعيده. واش كتنصح كاع الناس يديروا ال trading؟ صراحه. سؤال اخير. صراحة هذا سؤال مهم. بالنسبة كاينين الناس ما يقدروش يديروا ال trade، ماشي على وديت فلوس ولا ما يقدروش يديروا ال trading على وديت النفسيه، حيت النفسية كما دوينا عليها مهم، فهمتي؟ يعني ما عندوش، كيخاف صفقة غتبان له في الناقص غادية، راه يخاف شي واحد يخسر capital، ما يقدرش يتحمل، يغمى عليه، فهمتي؟ يغمى عليه فعلا، يتصبب عرقا. Voilà, exactement، حيت ال trading ما دارش كلشي. مثلا يعني OK voilà، انا عندي فلوس ودخل فرقعها تما في ال trading وخرج، بهذا المصطلح ديال فرقعها، حيت بزاف ديال الناس كيدخلوا كيسيبوا الفلوس تما، صافي كيدخل هو buy sell كي gambler، حيت ال trading ماشي مثلا غتدخل OK انا فقت في الصباح، ايمن فاق مع ديك 10 الصباح، OK، كيقول لي راه انه غندخلوا شرا، راه حلمتها البارح، راه غندخلوا. Non، ما كيخدمش trading بحال هكا. الا ما بقيتيش قدام ال chart بواحد 2 ساعات، ثلاثه. متواصلين كتسير ال data. كتسير l'opportunité على الطلاع، على الاخبار، على بزاف ديال الحوايج، راه تدخل شوف القمر في ال trading راه égal zéro، يعني غتخسر، غتخرج بال moins. يعني انا كنتحدى اي واحد يكون كيقمر في ال trading ويكون ناجح. راه القمر وال trading واحد الفرق اللي هو شاسع صراحه. واضح. ايمن، شكرا بزاف، تبارك الله عليك. مرحبا. نورتينا اليوم ونورتينا من فاس، تبارك الله عليك. جزيل الشكر للمشاهدين هذه الحلقة هذه، ودائما كنضربوا لكم موعد ان شاء الله مع trader واحد اخر اللي غادي حتى هو نفهموا منه السيروره ديال التداول. شكرا جزيلا.